أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم سیکھیں گے پریشانیوں سے نجات کے لیے دعا۔ اللہم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا حسبنا الله ونعم الوكيل على الله توكلنا اللهم الطف بي في تيسير كل عسر فإن تيسير كل عسير عليك يسير وأسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة